بمواضيع تخدم المجتمع بكافة قطاعاته. باختصار بدي منكم تعيشوا الواقع وتكتبوا عنه. يعني هلا موضوع البطالة والاحتقار اللي كتبنا عنه مو من الواقع اللي بتقول عنه؟ هون نقطة الخلاف وسوء الفهم يلي بيناتنا. يمكن بتفكر انت والآنسة انكم قدمتوا المطلوب منكم. لا مو هيك. طيب ممكن نعرف شو الخلاف ووين الغلط؟ ما في غلط، في اختلاف في الرؤية. انتم بمواضيعكم بتاخذوا العموميات وما بتدعموها بالاحصائيات الحقيقية، منشان هيك بتطلع مواضيعكم فاضية. بس هاي بدها جهد مضاعف، والجهد المضاعف بتطلب حركة أسرع، والحركة الأسرع بدها مادة، ونحن مجرد اثنين متدربين والراتب يا دوب يا دوب بكفينا مواصلات. يلي بده يتعلم بيدفع من جيبه، ومع ذلك أنا راح أقدمكم مكافأة عن كل موضوع جيد بتقدموا لنا إياه. ونحن ما عندنا أي مانع. في أسئلة تانية حابين تستفسروا عنها عن أي موضوع؟ الصراحة نحن متشكرين يا أستاذ، وإن شاء الله ناخذ بتوجيهاتك. إذا تفضلوا شوفوا شغلكم، بس ما ترجعوا لي إلا وأنتم واثقين من نفسكم. عندكم مانع؟ لا. اتفضلوا. هاي جاتك مكافأة يا حظك، يلا يا حظك من قدك. منور يا قمر.